اخوان، اش من ملف باش دفعتي الفيزا شنغن؟ واش هذه اول مرة ولا ثاني مره؟ بطبيعة الحال الاخوان، انا déjà خديت جوج مع اسبانيا وهذه الثالثة مع فرنسا. انا كمقاول ذاتي، الورق اللي كندفع بهم غادي نحطهم لكم في الشاشه، كل وحده بالشكل ديالها باش انكم تاخذوا معايا فكره. فالاخوان، اول حاجة كتخصنا هي بطاقة المقاول الذاتي صالحه، الشهادة ديال الانخراط في السجل الوطني ديال المقاول الذاتي، كتخصنا الورقة ديال ال déclaration والورقة ديال الخلاص ديال اخر trimestre، كتخصنا سيدي الورقة ديال ال taxe professionnelle، الورقة ديال ال chiffre d'affaires الا كانت مزيانه، ما كانتش حيدها ما ديرهاش، ورقة التبليغ، رقم التعريف الضريبي، الورقة ديال الوضعية الجبائيه القانونيه. ما كنبارطاجيهاش، ما كنديهاش حيت كتسنى واحد taxe professionnelle ديال هذا العام. كتخصنا assurance de voyage. انا كفنان عندي بطاقة فنان، عندي بطاقة ديال النقابة وعندي الشهادة ديال الانخراط في النقابه، وكنجيب معاها هاد l'attestation هذه حتى هي ندير واحد المهرجان كنخدم معاه اونلاين ك student judge ديال الافلام. كنجيبو الاستمارة بطبيعة الحال في شنغن، كل استماره والشكل ديالها كيفاش كتعمر. ديال فرنسا كتعمر France Visas، عاد كتاخذ كتدخل في TLScontact باش تاخذ موعد. ديال اسبانيا كتعمرها يدويا، كتامبريميها من ال site ديال ال BLS وكتعمرها وكدير لهم. كتخصنا assurance de voyage، attestation de solde ما ديتهاش هاد المره، التصاور ديتهم ما داروهمش، داروا التصاور ديالهم هما، فوتوكوبي ديال la carte ما شدوش، فوتوكوبي ديال ال passeport ما شدوش، طبعات الخرجات ما شدوهمش. قال لك كيشدوا الفوتوكوبيات ديال les visas شنغن فقط. يعني هذا هو الملف ديالي باش كندفع. وبطبيعة الحال عندي البطاقة ديال غرفة التجارة والصناعة وعندي l'attestation ديال الانخراط في غرفة التجارة والصناعة والخدمات ك commercial. تهلا.